السلام عليكم، وياكم كاظم مركز المهندس. اليوم عندنا هاي الجيب لاريدو موديل 2019. طبعا اجتنا سوينا لها ادامه عده شغلات، ابتداء من الغاء مسخن الجير. طبعا السيارة four wheel، بالاضافة الى فتح لوك العقل مع فتح فصلة RPM مع تنزيل ثيمات مال تيران ال drive train. مثل ما تلاحظون هسه حركة الستيرن تروح وياها، بالاضافة الى تفعيل صفحات off road page. طبعا السيارة ما اجت بها هاي الخاصيه، احنا فعلنا لها اياها. بالاضافة الى برمجة مراوح، حاليا مثل ما تلاحظون الحرارة ثابتة من 94 ونزولا من بعد ما كانت تتجاوز ال 104. بالاضافة الى برمجة ال advance على البنزين المحسن العراقي. كذلك فتح السرعه، كانت مقفولة على 187، فتحناها لل 260 بطلب من صاحبها. بالاضافة الى عندنا هاي الجيب جراند شيروكي، هاي السومت، هاي 2017، بيها عطل بال body control، راح نعالجه ان شاء الله ونرفق لكم اياها في فيديو اخر. ايضا عندنا هاي الجيب لاريدو 2011، هاي محركة قايم، راح نستبدله ان شاء الله بمحرك جديد. مثل ما تلاحظون هاي نظافته، هذا مال 18 19، نجيبه مال تشارجر ونحول فقط الكيس حتى يشتغل على الجيب على مود النظافة لا اكثر. كذلك عندنا هاي ال WL 22، حاليا مراحل تقدم من العمل مالتها، كان بيها تهريب عالجناه. كذلك الشاشة كانت بيها مشكلة، ايضا تستبدل الكارت مالتها. وايضا هاي البدالة كانت مال ستيرن عاطلة، كان العالي النهار كله يشتغل، عالجناه، جبنا بدالة. هاي كان بيها كسر، حولنا المحتوى الداخلي مالتها ورجعت شغالة. تحياتي.